شكرا للغزالات ديالي اللي تيدعيو معايا، شكرا للبنات اللي ردوا البال انني وليت بخير، شكرا للبنات اللي تيدعيو معايا وتيقولوا لي اكرام ولات فيك الحيوية والنشاط، بديتي كترجعي كيف ما كنتي. شكرا من القلب الخالص، شكرا. الحمد لله وليت بخير. ما بقيتش كنعس كي داك النعاس اللي بنهار كنخبطها النهار كامل وانا ناعسه، ما بقيتش كنعس، كنفيق كنقضي شغالاتي، كندير داكشي اللي خاصو يدار، كندي بنتي للروض في الوقت، كنجيبها في الوقت. اليوم ديتها درت حصة ديال logopédiste، ديتها درت حصة ديال النطق لحقاش متاخرة في الهضره. ايوا ديتها درت الحصة ديال النطق، عطاتنا التمارين اللي نديرو معاها في الدار، درتهم معاها. الحمد لله بخير، والله الا بخير. شكرا لكم من القلب الخالص، وكنتمنى اي واحد مريض يتجه للاطباء مختصين، ما يتجهش للفقهاء ولا راه فيا جن، راه ضاربني جن، راه ساكنني جن، راكم عارفين. الامراض النفسية البنات خاصها الطبيب وخاصها ادوية مناسبة اللي كتليق المرض اللي الواحد عنده، الواحد يشوف يتجه لطبيب مختص. المهم انا كنت سولتوني بزاف منكم على الطبيبة اللي عالجت خويا اللي حتى هو مرض ب la manie، مرض تهز، المهم مختلف شوية على المرض ديالي، ولكن حتى هو مرض نفسانيا ولا بخير الحمد لله، ولا بخير بخير بخير. المهم الطبيبة هي سلوى اقومي، كاينه في كازا، كتبوا غير سلوى اقومي في جوجل وغتعطيكم العنوان وغتعطيكم الرقم ديال التليفون وكلشي باش تشدوا rendez-vous. عمرها دار طبيبه، الله يعمرها دار، وكدوز بثمن مناسب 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 جدا، ثمن بسيط، ثمن ضئيل، ثمن زعما داير بخير مع الناس. الله يعمرها دار، الله يعمرها.